يا ولد خوان بيتزيرا وفوزي الحناوي عدى يا ولد وضربة جزاء لصالح نادي الزمالك. هو القصير المكير، هو الخطير خوان بيتزيرا، يعدي من فوزي الحناوي، يدوس على كورته، يدخل جوه ال 18 وحكم اللقاء كلاكيت تاني مره يحتسب ضربة جزاء للزمالك. الاولى اتلغت بعد الفي اي ار في اللقطه دي، يحتسبها حكم اللقاء. خلينا نشوف ادي الكره الاماميه فيها اوفسايد ولا ما فيهاش. على خطوط الملعب اعتقد ما فيهاش، لكن خوان بيتزيرا بص ثبت وعدى فوزي الحناوي يقع على الارض. حكم اللقاء محتسب ضربة جزاء حتى الان، واكدها المساعد. بص ادي الشده وادي السقوط على الارض من فوزي الحناوي. ابراهيم محمد يدي ضربة الجزاء. هل فيها عرقله؟ خلينا نشوفها مره ثانيه. هل فيها عرقله بقدم فوزي الحناوي؟ طيب انا مش هقول ان هو اصلا ما لمسهوش، او مش هقول ان الكرة دي مش اوفسايد، او مش هابط زي العيال اللي بتطلع ترغي. انت يالا يلي بتطلع كل ماتش تقرف اللي جابنا، وبتقف لاي ماتش للاهلي لو ودي لو رسمي لو اي نيله على اللي دماغك، وتقول التحكيم والفساد ومش عارف ايه. انت بقى اطلع حلل لي اللعبه دي، اطلع انت بنفسك اللي بتصدعنا بعد اي ماتش الاهلي بيلعبه. اتكلم لي انت في اللعبه دي، قول لي ايه اللي عاملين نفسكم بتفهموا كوره ودارسين قانون وعاملين لي كل العبث في كرة القدم. اطلع انت حلل لي الكرة دي سعادتك يا باشا فيها ايه يا بيه؟ ايه هو نط في حمام سباحة ولا ايه؟ ايه ضربك بالنار؟ ده يا دوبك الواد يعني ما لمسوش هوبا نام، هوبا نام. ده اصلا فاول عليه، بيمثل يعني اصلا، ولا فاول ولا ضرب